السلام عليكم طلاب المرحلة الثانية. اليوم إن شاء الله راح ناخذ المحاضرة الثالثة من محاضرات مواد التبليط الإسفلتي اللي راح نتناول بيها مركبات الإسفلت التجزئية the fractional compound of asphalt. Asphalt is defined as a dark brown to black cementation material in which the predominating constituents are bitumen, which occur in nature or are obtained in petroleum processing. Also, the chemistry of asphalt varies according to the production of oil. Therefore, it is very difficult to control properties. The fractional compounds of asphalt determined by the precipitation method according to Roster-Sternberg are بالمحاضرات السابقة عرفنا أنه الإسفلت هو عبارة عن dark brown to black cementation material. إذن هو مادة ذات لون أسود. التركيب أو المادة السائدة في هذا الإسفلت هو البيتومن which occur in nature or obtained in petroleum processing. وقلنا أنه المصادر الإسفلت اللي يمكن إحنا نقدر نحصل عليها هو إما أن يكون nature بشكل طبيعي أو نحصل عليه من خلال عمليات البتروليوم بروسيسنج اللي هي عمليات تكرير النفط الخام اللي هي شرحناها المحاضرة السابقة اللي هي خاصة بالفراكشنال distillation of crude oil والdestructive distillation of crude oil. إننا نقدر من خلال عملية الريفايننج بروسيس حنحصل على هذه الأنواع من الأسفل. التركيب الكيميائي مال الأسفل طبعا راح يتغير اعتمادا على production of oil، اعتمادا على السورسز مال الاويل، المواد اللي تكون من عندها منه الاويلز. هاي تلعب دور كبير في انه تأثيرها على التركيب الكيميائي للاسفل. لذلك نشوف انه من الصعب جدا انه نسيطر على خصائص الاسفل، وبنفس الوقت يكون متنوع الاسفل كتركيب كيميائي اعتمادا على السورس اللي تم اخذه من عنده اللي هو الكرود اويل. عادة الفراكشنال كومباوندز المركبات الاسفلت التجزئية نقدر ايجادها من خلال طريقة الترسيب اللي هي البريسيبيتيشن ميثود. وطبقا لروستر ستيرنبرغ حدد أو عين مركبات الإسفلت التجزئية بخمسة أجزاء، حددها بخمسة أجزاء اللي هي الأسفلتينز فراكشن A، نيتروجين بيسز فراكشن N، first acidiphens فراكشن A1، second acidiphens فراكشن A2، والبارافينز فراكشن B. إذن حددها بخمس أجزاء. نيجي بالنسبة للجزء الأول اللي هي الأسفلتينز fraction A. Asphaltenes are precipitated by N-pentane. They are considered as budding agent in asphalt cement, which affecting the consistency of asphalt. Asphaltenes are the most complex component with the highest polarity. Therefore, they have a very high tendency to interact. Also, they are a mixture of many compounds that have a strong tendency to associate in conglomerate. بالنسبة للأسفلتينات اللي يتم رمزها بالفراكشن A، تعتبر الأسفلتينات بمثابة البادينج اجنت. إذن هي تعتبر الأساس والمسؤولة عن قوام الاسفلت، عن الكونسستنسي اوف اسفلت، عن قوام الاسفلت، وبالتالي اللي هو الهاردنس درجة الصلابة مال الاسفلت. الاسفلتينز تعتبر مركبات معقدة، هي complex component with the highest polarity. تمتاز الاسفلتينات بأنها مركبات معقدة ذات قطبية عالية، ولذلك نشوف أنه have very tendency to interact، إلها القدرة عالية للinteract للتفاعل. إضافة إلى هذا الميكستشر مزيج هذه الاسفلتينات المواد اللي يتألف من عندها تكون قدرتها عالية in conglomerate للتكتل. هاي بالنسبة للفراكشن الأول اللي هي رمزنا له بالفراكشن A. بالنسبة للفراكشن الثاني اللي هي النيتروجين بيزز اللي هو نرمز له N. Fraction N makes fraction A soluble and produce homogeneous mixture of other fractional compounds. بالنسبة للنيتروجين بيزز يعمل النيتروجين
على جعل الفراكشن A اللي هي اللي سميناها احنا الاسفلتينات تكون قابلة للذوبان، وينتج عن هذا مزيج متجانس homogeneous mixture، مزيج متجانس مع المركبات التجزيئية الأخرى. إذن يعمل على إذابة الأسفلتينات وينتج مزيج متجانس مع بقية المركبات التجزيئية الأخرى. بالنسبة للفراكشن الثالث اللي هو الفيرست أسيديفنس واللي هو نرمز له لفراكشن A1. Fraction A1 is a solvent for fraction A with N. Fraction A1 is highly reactive and subjected to oxidation, high unsaturation. بالنسبة لما يمتاز ب fraction A1 يعتبر fraction A1 هو مذيب للفراكشن A. إذن fraction 1 هو fraction A1 هو مذيب للأسفلتينات لكن بوجود النيتروجين بيزز. إضافة إلى هذا أن نشوف أنه الفراكشن A1 إلى القدرة العالية على الرياكتيف ويتعرض إلى الأكسيديشن إلى التأكسد، فإذا نقدر نقول عليه أنه هو high unsaturation. أما بالنسبة للفراكشن الرابع فهو نسميه second acidifence اللي نرمز له fraction A2. Fraction A2 is a solvent for fraction A but has a low unsaturation and less susceptible to oxidation. أيضا fraction A2 هو يعتبر لمذيب، أيضا هو يعتبر مذيب إلى الأسفلتينات، لكن تكون الانساتوريشن مالته قليلة، low unsaturation، يعتبر هو low unsaturation وبالتالي هو أقل عرضة للأكسيديشن less susceptible to oxidation. إذا A1 و A2 اللي هي الفيرست أسيديفنس والسكند أسيديفنس كلاهما يعتبر مذيب إلى الفراكشن A اللي هي الأسفلتينات لكن بوجود النيتروجين بيزز. إذا السولفنس هذني راح تشتغل كمذيبات A1 و A2 تشتغل كمذيبات إلى الأسفلتينات لكن بوجود النيتروجين بيزز. الفراكشن الخامس والأخير اللي هو البارافينز. البارافينز are believed to act as a gelling agent. Fraction P having no chemical unsaturation is least responsive to oxidation and thus contribute greatly to durability. The ratio N over P responsible for the rheological properties gel over sol. البارافين أو اللي هو نزل بالبي فراكشن بي. البارافينات هي تعتبر جيلينج اجنت، هي عبارة عن وسط غروي عادة تسبح به بقية الأجزاء الأخرى اللي هي الأروماتيك، الريزاين، الساتوريز، واللي هي أخذت هذه الآيتمز بشكل مفصل العام الماضي في كيمياء الأسفل. يمتاز انه البارافين less responsive to oxidation، اقل استجابة الى الاكسدة، ولذلك له دور او مشاركة كبيرة بالديورابيلتي بالديمومة، نتيجة لانه استجابته للاكسيديشن قليلة فهو له دور كبير في الديورابيلتي للديمومة. The ratio النسبة ما بين ال N إلى ال P نيتروجين بيزز إلى البارافين هي هاي المسؤولة عن خصائص الريولوجية للأسفلت اللي هي متمثلة بالجل على السول، الجل على السول، وهي أيضا هاي العلاقة بسلوك المادة من حيث نون نيوتينيان على نيوتينيان. السول اللي هو قلنا السلوك اللي الماتيريال سلوك النيوتينيان فلو، بينما الجل هو نون نيوتينيان flow. For the quality and durability of asphalt cement، بالنسبة للquality والdurability نوعية اني الاسفلت اللي اني راح استخدمه ودرجة او نسبة الcompatibility التوافق من خلال نسبة النيتروجين الى المادة البارافينز اللي هو قلنا عبارة عن الوسط الغوراوي. أني هذه النسبة إذا كانت
أكثر من نص، فأنا أقدر أعتبر أنه هذا الأسفل جيد وأكسبتبل. فإذا يعني أكو عندي فالتوافق ما بين نسبة النيتروجين بيسز إلى البارافينز الوسط الغروي اللي هو قلنا عبارة عن وسط تسبح به بقية المركبات الأخرى من الريزين والساتوريت والأروماتيك. هذا في الجدول هنا يمثل لي principal characteristics of fractional compounds. هذا الجدول إذا تلاحظون اللي هو يتضمن الفراكشن والجنرال ديسكريبشن والكيميكال رياكشن. بالنسبة للفراكشن قلنا قسمناه حسب روستر إلى 5 أجزاء اللي هي الأسفلتينز اللي هي رمزنا لها بالفراكشن A، وقلنا إنه كديسكريبشن عام إنه الأسفلتينات إلها أوزان جزيئية عالية، في حين الكيميكال رياكشن مالتها يكون قليل. أما النيتروجين بيزز اللي هي رمزنا لها الفراكشن N هي نسميها المالتينز فريكشنز. هذه الكيميكال رياكشن مالتها تكون عالي. الفيرست اسيدافنس اللي هي الفراكشن A1 اللي هي عبارة عن قلنا انه solvents، هاي تعتبر unsaturated residual hydrocarbons. إذن هي unsaturated residual hydrocarbons، يكون chemical reaction مالتها عالي. أما بالنسبة للفراكشن الرابع اللي هو second acidifens فيمتاز إنه slightly unsaturated hydrocarbons، وبالنسبة للchemical reaction ده يكون low. بالنسبة للفراكشن الأخير اللي هو البارافينز الفراكشن P فيمتاز بكونه saturated هيدروكربونات مشبعة، والكيميكال رياكشن مالته يكون قليل لو. هذا المخطط اللي يمثل لي solubility relation of asphalt components اللي هي العلاقة ما بين المركبات الاسفلت. لاحظوا انه قلنا انه ال A هو شيء يعتبر body agent، هو الاساس، هو يعتبر الاساس لمركبات الاسفلت التجزيئية. هذه البادي اجنت اللي هو قلنا مسؤول عن الكونسستنسي اللي هو مسؤول عن الصلادة، وبالتالي يعني الكونسستنسي اللي هو تخص قوام الاسفل. اما بالنسبة للآن اللي هو البيبتايز اللي هي قلنا النيتروجين بيزز، وقلنا ال A1 وال A2 اللي هو قلنا solvents. هذه قلنا انه هذني solvents تعمل على اذابة البادي اجنت اللي هو الاسفلتينات اللي هي A، لكن بوجود النيتروجين بيزز. اذا هذه solvents تعمل فقط في حالة انه وجود البيبتايز على اذابة الاسفلتينات. اما بالنسبة للبارافين اللي هي P فهو يعتبر قلنا جيلينج اجنت اللي هو يعتبر كوسط غروي تسبح فيه بقية الاجزاء او تنتشر به بقية اجزاء اللي هي قلنا الريزين والاروماتيك. بالنسبة نيجي على البرفورمانس بارامتر اوف اسفلت. البرفورمانس بارامتر اوف اسفلت اكو عدة بارامترز يمكن من خلالها تقييم اداء الاسفلت. performance parameter can be used to evaluate asphalt. إذا إحنا عندنا parameters معينة من خلالها أقدر أني أسوي فد تقييم لإداء الأسفلت. هذني البارامترز اللي عندنا هي روسلر بارامتر A، هو روسلر بارامتر ونرمز له PR، والبارامتر الآخر اللي هو غوتولسكي بارامتر نرمز له PG. خلينا نشرح أول شيء البارامتر الأول اللي هو روسلر بارامتر. روسلر بارامتر هذا البارامتر يعتمد على الفراكشنز اللي تكلمنا عنها، اللي هي من خلال هذه المعادلة اللي راح تساوي لنا N زائدا A1. ال N اللي هي النيتروجين بيزز فراكشن N زائدا ال A1 اللي هي سميناها first acidifens اللي هي قلنا عبارة عن solvents تعمل على إذابة الأسفلتينز بوجود النيتروجين بيزز، مقسوم على البارافينز زائدا ال A2 اللي هي second acidifens. هذه المعادلة إذا طبقناها راح نقدر نستخرج روسلر بارامترز.
المفروض هذا البارامترز قيمته أقل من 1.5، قيمته لازم تكون أقل من 1.5. إذا أكبر من 1.5 معناته أني هذا الأسفلت مالتي نوعيته غير جيدة وما أتقبله أو أرفضه في حال أنه أريد أشيك أنه أقدر أني أستخدمه بالخلطة الأسفلتية أو لا. قيمة ال N زائدا ال A1 هذا البارامترز اللي هي النيتروجين بيزز مع ال A1 يكون أكثر رياكتيف من البارافين مع ال A2. يعني هسه عندي هنا A1 و A2 هي اثنيناتهم solvents، بس هذا السولفنتس مع النيتروجين بيزز وهذا هو مع البارافين. فالنيتروجين بيزز مع الاسيدفنس فيرست اسيدفنس هو يعتبر more reactive than البارافين مع السكند اسيدفنس. هذا الجدول من خلاله عندي فد رينج لقيمة الروسلر بارامتر بي ار. يعني هسه أنا مرة ما راح أطبق هذه المعادلة، راح أستخرج قيمة بي ار. هذا قيمة بي ار ويا من أجي أقارنها وأجي أشوف أني هل هو مالتي الأسفلت مقبول أم غير مقبول أو إيش قد درجة إيداءه من خلال هذا الجدول. هذا الجدول عندي قيمة البي ار وقيمة البرفورمانس. إذا استخرجت قيمة بي ار من هذه المعادلة n زائدا a1 على p زائدا a2 وطلعت ما بين 0.4 إلى 1، فهذا اعتبره superior asphalt type، يعني نوع ممتاز من الأسفلت excellent type of asphalt. هذا نوع ممتاز جدا إذا كان بي ار من 0.4 إلى 1. أما إذا استخدمت هذه المعادلة واستخرجت قيمة بي ار وطلعت ما بين 1 إلى 1.2 فهذا اعتبره good type. أيضا هذا يعتبر أسفلت ذو نوعية جيدة من حيث الإيداء. إذا طبقت هذه المعادلة وطلعت قيمة بي ار ما بين 1.2 إلى 1.5 فهذا يعتبر satisfactory type، يعني مقبول به، مقبول نقدر نعتبره مقبول، نقدر نستخدمه مقبول. أما إذا كانت قيمة البي ار هاي اللي حستخرجها من هذه المعادلة أكبر من 1.5 فهذا الشيء يعتبر not acceptable غير مقبول، اللي هي unsatisfactory، ما أتقبله أو ما أقدر أني أستخدم هذا النوع من الأسفلت لأنه تكون قيمة البي ار مالته أكبر من 1.5. وإذا تشوفون إنه إحنا قلنا بي ار المفروض تكون أقل أو تساوي 1.5، ما يصير أتجاوز هذه القيمة، إذا تجاوزت هذه القيمة معناته أني الأسفلت مالتي نوعيته غير جيدة، البرفورمانس مالته غير مقبول، فنعتبر هذه not acceptable وأني أجي أقول هذا مرفوض، هذا النوع من الأسفلت. نجي على البارامترز الآخر اللي هو جوتولسكي بارامتر نرمز له PG. البي جي أيضا عندنا معادلة نطبقها اللي هي عبارة عن N زائدا A1 زائدا A2 على P زائدا ال A، اللي هي أيضا الفراكشنز اللي تكلمنا عنها. هذه الفراكشنز اللي هي نيتروجين بيسز first acidifence A1 second acidifence A2 مقسوم على البارافينز زائدا الأسفلتينز. هذه البارامترز وهذه الفراكشنز إذا استخدمتها وطبقتها بهذه المعادلة فراح نستخرج بارامتر نسميه الجوتولسكي بارامتر PG. هذه الرينج مالت هذا البارامترز 1.3 إلى 2.6. أنا إذا طلعت لي هذه القيمة ضمن هذه الرينج فهذا يعتبر satisfactory performance، هذا يعتبر أوكي مقبول. إذا طلعت أقل أو أكبر من هذا الرينج يعتبر شنو unsatisfactory أو not acceptable. شلون عندنا هسه قبل شوي اللي هي قلنا هذه بالنسبة للروسلر بارامتر أيضا عندي رينج من القيم وعلى أساسه أحدد هل هو مقبول أو غير مقبول، جيد، ممتاز، نقدر نستخدمه أو لا. أيضا هنا عندي رينج من المدى محدد من القيم. إذا كانت القيمة مالتي اللي استخرجتها من هذه المعادلة ضمن هذا الرينج هو يعتبر satisfactory، وإذا خارج أقل أو أكثر من هذا الرينج فنعتبره not acceptable أو unsatisfactory. بالنسبة للفراكشنال compounds according to ASTM، ال ASTM أيضا يصنف لي المركبات الأسفلت التجزئية حسب ال ASTM D 4124
إلى هذه الفراكشنز اللي هي الأسفلتينز والبترولانز، واللي هي الأسفلتينز والبترولانز اللي هذه تعتبر الأساسية حسب ال ASTM D 4124. الأسفلتينز اللي هي احنا قلنا هي تعتبر البادي اجنت، هي الأساس اللي ينطيني فد indication relative hardness of asphalt أو consistency. احنا قلنا انه الاسفلتينز هي تنطيني فد indication عن الهاردنس، عن الصلابة، يعني عن الكونسستنسي اللي هو يتعلق بقوام المادة، فمنو مسؤول عنها؟ هي الاسفلتينز. البترولانز او اللي هي احنا نسميها المالتينز. هذه البترولانز يصنفها الى 3 اصناف، اللي هي البولار اروماتيك PA، هذه البولار، والاروماتيك A. بولار اروماتيك اللي هي اللي نسميها احنا العطريات القطبية، بولار اروماتيك. هذه البولار اروماتيك شنو مسؤولة عن الادهيسيفنس اوف اسفلت. هذه البولار اروماتيك تنطيني خاصية التلاصق للاسفلت، هي المسؤولة عن خاصية التلاصق للاسفلت، بولار اروماتيك. البتروليانز الاخر اللي هو النفثا اروماتيك، اللي نرمزلها NA. هذا ايش تنطينا خصائص الاسفلت المرنة واللدنة، elastic and plastizer، تنطيني خصائص الاسفلت المرنة واللدنة. السي اللي هي الساتشوريز اللي هي تكون جيلينج ماتيريال، هي عبارة عن مادة غروية، جيلينج ماتيريال اللي هي الساتشوريز المشبعة. فإذا حسب ال ASTM يصنف ليها إلى أسفلتينز والبترولانز. البترولانز يقسمها إلى بولار أروماتيك، نفثا أروماتيك، والساتشوريتس. بالنسبة عندنا الساتشوريتس والأسفلتينز تمتاز بكونها مواد not effect with time، ما تتغير مع الزمن. من الخصائص اللي تمتاز بيها الساتشوريتس والأسفلتينز إنها ما تتغير مع الزمن، material not effect with time، ما تتغير مع الزمن أو ما تتأثر مع الزمن. بينما material affected with time، المواد اللي تتأثر مع الزمن اللي هي البولار أروماتيك والنفثا أروماتيك. فإذا هذني مواد تتأثر مع الزمن، بينما الساتشوريتس والأسفلتينز هي مواد ما تتأثر مع الزمن. بالاعتماد على هذا التصنيف حسب ال ASTM نقدر نستخرج فد اندكس، فد معامل اللي نسميه كاستد اندكس. هذا الكاستد اندكس نقدر نستخرجه من خلال هذه المعادلة اللي هو شي يساوي لنا A زائدا ال S اللي هي ال A الاسفلتينز زائدا ال S هاي الساتشوريتس مقسوم على بولار أروماتيك PA بولار أروماتيك زائدا NA نفثا أروماتيك. هذه المعادلة إذا طبقناها راح نستخرج اندكس نسميه كاستد اندكس. هذا الكاستد اندكس راح أقدر أستفاد من عده حتى أطلع قيمة اللزوجة، عندما أطبقه بهذه المعادلة. log viscosity يساوي 0.903 plus 5.3 multiply في IG اللي هو IG هذا هو الكاستد اندكس. فإذا أنا إذا عندي الكاستد اندكس معلوم راح أطبقه بهذه المعادلة. ايش راح نستخرج هذه الفيسكوسيتي. هذه الفيسكوسيتي هي شنو؟ فيسكوسيتي at 60 سنتيغراد. إذا هنا الفيسكوسيتي مقاسة بدرجة 60. وأي نوع من الفيسكوسيتي؟ الأبسوليوت فيسكوسيتي اللي هي قلنا بالمحاضرة السابقة قلنا إنه عندنا نوعين من الفيسكوسيتي، الأبسوليوت فيسكوسيتي والكايناماتيك فيسكوسيتي. الابسوليوت فيسكوسيتي او الدايناميك فيسكوسيتي هي اللي راح نحصل عليها من خلال تطبيقنا لهذه المعادله، مقاسه بوحدات البواس عند درجه حراره 60 درجه مئويه.
هنا عندنا هوم ووركين راح أنطيكم إياها. الهوم وورك الأول إذا عندي قيمة الكاستد إندكس 0.8 فأريد توجد لي إيش قد قيمة الأبسوليوت فيسكوسيتي. يعني هسه أنا عندي قيمة الكاستد إندكس، أريد تستخرج لي قيمة الفيسكوسيتي، إيش قد الأبسوليوت فيسكوسيتي. هذا الهوم وورك الأول. وعندنا الهوم وورك الثاني أريد تستخرج قيمة البي جي والبي ار اللي هي روستر بارامتر وكودولسكي بارامتر حتى اسوي فد ايفالويشن للبرفورمانس مال الاسفلت. يعني اريد تقيم لي الاسفلت حسب هذه البارامترز. احنا قلنا عندنا بارامترز اللي هي روسلر وكودولسكي، فكل وحده لها معادلتها وكل وحده راح تطلع لي قيمه بي جي وبي ار الها. فتشوف لي هذا عندي اسفلت، نعطيتك لوكال اسفلت، عندي اسفلت محلي ومسويت مركبات تجزئيه مالته ونعطيت لك ايش قد تشكل من عندها قيمتها من هذه الفراكشنز. نعطيتك الاسفلتينز 19% والنيتروجين 24 والاي 1 20 والاي 2 26 والبي 11. فهنا اريد اتشيك انه هذا الاسفلت هل هو هذا اسفلت satisfactory, unsatisfactory أو acceptable, not acceptable اعتمادا على قيمة البي جي والبي ار. يعني ورا ما نستخرج بي جي وبي ار عندنا قيم أو رينج أقدر من خلاله أتشيك بيه نشوف هل هو أني أو أقول هل هو أني هذا الأسفلت مقبول أم لا. هذه الهوم ووركين إن شاء الله راح أنزل لكم إياها بالكلاس، وأيضا تسلموا لي إياها بالكلاس. راح أفتح لكم نافذة تسلموا لي إياها بالكلاس إن شاء الله. شكرا جزيلا.